رمسيس الثاني هو أحد أعظم ملوك الفراعنة في التاريخ المصري القديم، وحكم مصر في الفترة من سنة 1279 إلى 1113 قبل الميلاد تقريباً، أي لمدة تقارب 66 سنة، وهو من ملوك الأسرة 19 في الدولة الحديثة، حيث قاد معركة قادش ضد الحثيين في سوريا، وانتصر فيها المصريون، ومن أهم نتائجها أنه تم توقيع أول معاهدة سلام في التاريخ. أما عن حياته فقد تزوج من نفرتاري، وكانت زوجته المفضلة، حيث خلد اسمها وصورتها في معبد أبي سمبل بجانبه، كما بنى لها مقبرة رائعة في وادي الملكات تعد من أجمل المقابر في التاريخ المصري القديم. هناك واحدة من أعظم ملكات مصر القديمة، وهي حتشبسوت، تولت حكم مصر كفرعون فعلي، وحكمت في عصر الدولة الحديثة، وتحديداً في الأسرة 18 حوالي 1479 1458 قبل الميلاد.